غدا عندي بزاف ديال الخدمه، خليت عليا بزاف ديال لي بروغرام ديال هاد البروغرامات ديال رمضان. كنكون فريمون عارفه بنات شنو كياكلوا. بالنسبه للفطور خاصو حتى هو نفس الحاله يتشكل من 3 ديال العناصر ضروريه. اهلا ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو على التحضيرات ديال رمضان كاخصائيه التغذيه. يعني التحضيرات ما غيكونوش بحال لي فلوق ديال البنات الاخرين هكا التخمال وداك زعما داكشي الاخر. انا غادي يكون عندي تحضيرات من نوع اخر غادي يفيدكم حتى هما ان شاء الله. اليوم عندي ماشي اليوم وغدا عندي بزاف ديال الخدمه، خليت عليا بزاف ديال لي بروغرام تجمعوا ديال البنات اللي بغاو يزيدوا واللي بغاو ينقصوا الوزن. علاش؟ حيت كنت كنصور لكم يوتيوب، كنت كنصور انستغرام، دونك ما صعيب عليا ندير هادشي كامل في دقه واحده. داكشي باش قلت ان شاء الله غنخليهم حتى اليوم السبت والحد. غدا عاوتاني غدا ان شاء الله غادي نبوست لكم فيديو اللي حتى هو غادي نخدم فيه الصباح ديالو. غادي نحاول نسالي اليوم لي بروغرام ديال البنات اللي بغاو ينقصوا حيت هما اللي بزاف، وغدا ان شاء الله نخلي البنات اللي بغاو يزيدوا الوزن. غادي نعاود نبدل التيم داك النهار الزرق غنعاود نبدلو البينك باش هكا اون فوا تشوف البنت داك البروغرام اللي بغات تزيد الوزن تفتح لها الشهيه واللي بغات تنقص الوزن تفتح لها الشهيه. تقرا داكشي بحال نقولوا ما تبقاش تشوفوا، فهمتوني؟ راكم عارفين البينك ديما كيخلي الناس كيف كيكونوا مرتاحين. داكشي باش غادي نبدلو البينك. شنو اخرى ثاني؟ المهم باش ما نكثرش عليكم وغادي يكون بطبيعه الحال تسناو حتى لاخر ديال الفيديو غادي نشرح لكم كيفاش بغينا نقصوا او نزيدوا الوزن، كيفاش خاصها تكون الماكله ديالنا اون جينيرال، الفطور السحور وان شاء الله حتى العشاء. علاش لا؟ خليكم معايا. فوالا هو لو تيم اللي غادي نخدم به ان شاء الله. هنايا رمضان كريم، ماشي شي حاجه زعما كبيره، راه غير المهم البروغرام شنو فيه. هادي عندي في هاد الغوز ناصح بزاف. المهم هاد الغوز ما يمكنش لي ندير عليه زعما الشكل ديال البروغرام كامل غيجي خايب. درت في هاد الغوز هذا اللي فاتح، وهنايا غادي نكملوا المعلومات ديال هاد البنيته. هذه بقات لي هنايا غلط فيها. المهم غادي نكمل المعلومات ديال اول بنيته ونرجع لكم ان شاء الله. دابا اللي غادي ندير غادي نقيد السميات ديال كاع البنيتات اللي عندي في هذه المذكره اللي بغيت نتبع معاهم باش هكا نقسموهم على النهار، كل واحد نخدم لها البروغرام في وقيته. وفاش كنسالي البروغرام راه ماشي زعما ساليتو صافي خاصني نصيفطو ليها ونبقى نشرح ليها وكيفاش خاصها تتعامل معاه بزاف ديال الحوايج، ولكن حيت كنبغي خدمتي راه غادي نكون مستمتعه ان شاء الله. بديت كنكتب في السميات ديال البنيتات الكاملين اللي عندي، سواء اللي بغاو ينقصوا ولا اللي بغاو يزيدوا، ونقارنوا. لقيت ان البنات اللي بغاو يزيدوا الوزن كثر بالدوبل. ما عرفتش علاش كان كيسحب لي بلا راه البنات اللي بغاو ينقصوا لي كثر. هادشي كنظن حيت رمضان كتكون اغلبيه ديال البنات كيطيحوا فيه الوزن ملي كيسالي، كيلقاو راسهم مرض وفابل وداكشي، حيت كيديروا بزاف ديال الاخطاء اللي هما ما عارفينهمش. داكشي باش كيكون كثر البنات كيجيو باش يزيدوا الوزن. غادي ان شاء الله نشارك معكم لي ريزولطات ديال هاد البنات اون فوا توصل ديك 15 يوم ولا 10 ايام في رمضان، نشارك معكم النتائج ديالهم. بالنسبه للبنات اللي هما بغاو يشاركوا في برنامج ديال زياده الوزن، فما عليكم الا تكونتاكتيوني في هذا الانستغرام ابتداءات ديال الخدمه، تصيفطوا لي فيه المشكل ديالكم وان شاء الله حتى نتوما علاش لا تنضموا للبنات اللي بغاو يزيدوا الوزن. غير هما خاصكم تجيو بكري باش ان شاء الله تستافدوا من العرض ديال رمضان كامل. ونفس الحاجه حتى البنات اللي بغاو ينقصوا الوزن باش يستافدوا من رمضان ويستغلوه مزيان، ما تنساوش تكونتاكتيوني في نفس الانستغرام، تصيفطوا لي المشكل ديالكم وان شاء الله يكون خير. يلا ساليت الاختيار الاول. هاد البنيته دابا صراحه ملي كنبغي نكاد هاد البروغرامات ديال رمضان كنكون فريمون عارفه البنات شنو كياكلوا ديال بصحين ديجا بادين. هاد البنيته هي ما كتبغيش تاخذ الخبز كومبلي، ما كتقدش عليه، ما كتقدرش تاخذ الزيت. اما انا بالنسبه لي كنت شد هكا مثلا تشدو بيضه ولا جوج بيضات مقليين في زويته، تاخذوهم مع 150 غرام ديال الخبز يكون كومبلي يجي حسن باش يشد لكم الجوع نهار كامل. المهم هاد الوجبه ديال السحور ركزوا على السكريات، اي حاجه حلوه تاكلوها فيها باش تعطيكم الطاقه نهار كامل، باش ما تمشيوش تاخذوا من داكشي اللي خازن الجسم ديالكم. سطر نحيد الصوت. المهم نكمل لكم. هاد زائد ملي كتسالي هاد الوجبه كتاخذ واحد الجبانيه بحال هكا فيها دانون، فيها البنان، فيها الا قدرتوا ديروا اللوز الكركاع وداكشي كامل، العسل، داك زبده الفول السوداني اولا املو، كاع هادشي مزيان. هاد البنيته علاش ما درتوش لها؟ حيت اصلا تاخذ واحد 3 ديال الكريات ديال الطاقه ديجا هي كتصايبهم. هاد الكريات ديال الطاقه شنو فيهم؟ كيكون فيهم الشوفان، التمر والفواكه الجافه، كيكونوا مخلطين سوا بالتمر سوا مخلطين بالعسل. هما اللي كنحطهم هنايا بلاصه ما نحط لها عاود لي فخويسك فوق هاد البول. غتاخذوا زعما فهمتوا، غتاخذوا كره ديال الطاقه تيكونوا طالعين فريمون طالعين. المهم الوجبه الاولى ديالكم ديال السحور ركزوا انها تكون عامره بالسكريات. والناس اللي بغاو ينقصوا الوزن يديروا العكس،
باش فاش تكونوا كتحركوا يمشي جسمكم ياخذ من داكشي اللي مستوكي. المهم نقول لكم شنو طرا البارح مشيت بقيت خدامه حيت كانت عندي الخدمه كثير، ما بقيتش صورت صراحه. قلت صافي برك نتصور نمشي نخدم. بقيت خدامه عرفتي تخيلت حتى الدقيقه 90 باش نعس، هي اللي زعما باش نعس وخلي مع ديك 12 نعست. المهم بقيت خدامه حتى 12 حطيت البيسي مشيت نعست. شنو اخر ثاني وباقي ما ساليتش البنات اللي بغاو ينقصوا الوزن، يبغاو يزيدوا الوزن عفوا. دابا غادي نمشي نكملهم هذا الصباح وان شاء الله في مره زعما شي ساعتين هكا نقدر نساليهم، وهي اللي من بعد ندوز للبنات اللي بغاو ينقصوا الوزن. وعندي حصه ديال لونغلي مع الاستاذه ديالتي مع 12. ما عرفتش كيفاش ندير هادشي. دابا غادي نبداو الحصه ديال لونغلي ان شاء الله ديالنا. بالنسبه للاستاذه ديال لونغلي راه غادي نخلي لكم كاع المعلومات عليها في الفوا اوف باش غادي نكون انا وياها في الحصه. Hello, how are you doing? Fine? I'm good. And you? You can hear me? Yes, I can. Yeah, I hear you. What about you? You hear me? Yes, I do. Yeah, this is so good. Me too. I'm so good, especially starting the morning by your station. This is the perfect thing to start the morning, really. Thank you so much, Ola. Yeah. Thank you. So, what are we going to do today? We will work on a text, it's called Zombies. So, you can open the PDF on your laptop. What are zombies? Based on the first line on the paragraph. I think that zombies are people using their phone 24 hours a day, Yeah. and they didn't Yeah, I got it. live their life. Yeah. This is correct 100%. They're always stuck to their phones, you know? Yes, I understand. Can you tell me about the words you didn't get from the first paragraph? اوكي ديما كدوز الحصه واعره. باش نعطيكم معلومات على البروف ديالي، هي ايتيديونت ديال لينيس، مدرسه ديال التعليم الاساتذه، وكتقرا نيت لونغلي باش ان شاء الله تولي بروف ديال لونغلي واعره تبارك الله ما شاء الله عليها. كتعرف تشرح، ديما كتبين لك انك راك غادي مزيان والنيفو ديالك مزيان، وشفت عليها التطور بزاف ما شاء الله عليها. هذه حاجه باش تعرفوها. كتبدا معك من النيفو ديالك. بحال مثلا دابا انا المشكل ديالي انني كنكون عارفه الكلمات ولكن بحيث مابقيتش كنبراتيكي لونغلي من الباك ديالي، دونك بحال كاع الكلمات اغلبيه ديال الكلمات تنساويه، وهي كتعاونني باش انني نتفكر دوك الكلمات، باش انني نفكر بلونغلي. صراحه شفت عليها بزاف ديال النتائج، وهي براسها قالت لي انني تطورت من الحصه الاولى لدابا الحمد لله. ومن طبيعه الحال هي كتبدا معكم على حسب النيفو ديالكم، كيف ما كان النيفو ديالكم كتبدا معكم. بالنسبه للثمن 200 درهم، كتكون فيها تقريبا شي 15 حصه. راه تبارك الله تبارك الله. غنخلي لكم هنايا النيميرو التليفون ديالها الا بغيتو تهضروا معاها، سميتها بروف وصال. المهم انا غادي ندوي لكم على التركيبه الصحيحه ديال كاع الوجبات، السحور والفطور والعشاء اللي خاصهم يكونوا في رمضان، ماشي باش نزيدوا اولا نقصوا الوزن، زعما التركيبه اللي كتكون صحيه، سواء هذا سواء بغينا نحافظوا على الوزن ديالنا، سواء بغينا نقصوا الوزن ديالنا. وانتم غادي تعرفوا شنو غادي ديروا، حيت غادي نقول لكم كيفاش. نبداو اول حاجه هي السحور ديالنا خاصو يتكون من 3 ديال العناصر اساسيه. العنصر الاهم في هادشي كامل هو السكريات البطيئه الامتصاص. السكريات بطيئه الامتصاص كتمثل في الخبز، الرز، عاوتاني الشوفان، ولكن احسن حاجه في هادشي كامل هو الرز. كنهضر على الرز كومبلي، هو اللي كيحافظ كيشد الجوع. اما بالنسبه لاحسن واحد فيهم هو الخبز كومبلي، هو اكثر واحد حاجه غتشد لنا الجوع نهار كامل. هذه حاجه. دابا غادي نهضروا على العنصر الثاني، هو السكريات السريعه الامتصاص اللي كتمثل لنا في التمر، الزبيب، الشريحه. هادو كاملين كيمثلوا لنا السكريات السريعه الامتصاص. حاولوا تيفيتيو اي حاجه بحال هكاك الحلوى الشباكيه وداكشي كامل ما تاخذوهمش في السحور، غادي غير يجيبوا لكم العطش وديجا ما مزيانش نسحروا بهم يعني ناكلوهم على الصباح. اللي نقول لكم هو هاد السكريات السريعه الامتصاص خاصهم يكونوا قلال، كميه قليله بحال مثلا 5 ديال التميرات، 3 ديال التميرات ولا الشريحه كافيه. هذه هي اللي غادي تشد لكم تعطيكم الطاقه في الصباح ديالكم، وغتفيقوا اون فورم. هادشي الا نعستوا، واخا تنعسوا واخا ما تنعسوش غتعطيكم الطاقه. هي اكثر حاجه هي ان الانسان ينعس مورا السحور، حيت الماكله غادي تضر نكونوا هانين. ولكن حنا اغلبيه المغاربه شنو كيديروا، داكشي باش غنمشيو على اغلبيه المغاربه شنو كيديروا. السحور ديالنا كيف ما قلت لكم هذوك السكريات سريعه الامتصاص ما نكثروش منهم حيت غيجيبوا ناطش. العنصر الثالث هو مصدر ديال الكالسيوم اللي كيتمثل سواء في الحليب، سواء نجيبوا الرايب، سواء الفرماج. احسن حاجه كتعطينا الكالسيوم هو الفرماج، ولكن الرايب والحليب كتكون فيهم واحد النسبه ديال الماء يعني كيعاونونا.
وحاجه نقول لكم عليها، الماء ما نكثروش الشرب ديالو. علاش نشرب داكشي قياسي، ما نحسش حتى المعده صافي نحس بها صافي تعمرات وبدا داكشي كيطلع ليا. حيت الا كثرتوا شرب ديال الماء بزاف والمعده تزوات، راه ملي غادي تبغيو تنعسوا داكشي كامل غادي المريء ديالكم غادي تخرجوا فيه، غيبدا يتحل وطلع لكم الماكله الفوق، ولا طلعات راه غادي تبداو تحسوا بالحرقه ديال المعده. وهادشي اللي ما بغيناش نخرجوا برمضان بالامراض، بغينا نخرجوا بصحه مزيانه. هذه الحاجه المهمه اللي بغيت نقول لكم، يعني ايفيتيو تنعسوا الا قدرتوا، راه كنتو خدامين داكشي صبروا، راه ما كاينش واحد السباس كبير. سينو ما تكثروش الشرب ديال الماء وما تكثروش الماكله باش ما يطرى لكم حتى شي مشكل. كيف ما قلت لكم السكريات سريعه الامتصاص غتعطينا الطاقه في الصباح، والسكريات البطيئه الامتصاص كتعطينا الطاقه طول النهار. ودابا غادي ندوزو للفطور ديالنا. بالنسبه للفطور خاصو حتى هو نفس الحاله يتشكل من 3 ديال العناصر ضروريه. العنصر الاول هو سكريات سريعه الامتصاص. علاش خاصنا ناخذ منهم غير شويه مقارنه بالسحور، ناخذ غير شويه على الكميه ديال السحور. علاش مثلا ناخذ هكا واحد التميره اولا 3 ديال التميرات او ماكسيموم، ولا شريحه ولا الزبيب اللي كان. هادو مهمين حيت نهار كامل حنا صايمين، دونك الجسم ديالنا خاصو الطاقه بزاف، كتكون خاصها الطاقه. اون فوا كناكل هذوك التميرات فاش كنبدا بهم دغيا كيمشيو للدم، دغيا داكشي كيتهضم، دغيا كيدوز السكر اللي فيهم للدم، دونك دغيا غنستافدوا منهم وغتكون عندنا الطاقه باش هكا بلا نمشيو نصليو اولا بغينا حتى زعما حتى الجهاز الهضمي ديالنا فاش غادي يبغي يهضم غادي تكون عنده الطاقه، حيت داكشي اللي جاي من بعد كيكون كثير. حيت انا عارفه المغاربه ديما كيكثروا في الفطور. هذه حاجه. الحاجه الثانيه مورا ما ناخذوا هاد التميرات ناخذوا معاهم، المهم ناخذوهم او ميم طون مع الماء، نشربوا ناكلوا واحد التميره ونشربوا معاها الماء. ولكن نفس الحاجه الماء عاوتاني ما نكثرش منه، حيت راه باقا جايين الماكله وباقي جايين العواصر وداكشي. انا عارفه المغاربه كيديروا العواصر وداكشي بزاف، دونك راه غادي تعودوا بنادم كيتخلع وكيبقى يشرب في الماء. ندوزو ثاني الحاجه الثانيه اللي اساسيه بزاف هما مصدر ديال الفيتامينات. ضروري عرفتوا الجسم كامل نهار كامل ما خداش الفيتامينات، دونك خاصينو ضروري، خصوصا حتى في السحور كيكونوا ناقصين، ماشي بديك الكثره، حيت اكثر الفيتامينات كيكونوا في الخضره او في الديسير، هما اللي كيعطيهم اصلا داك اللون الزوين ديالهم. دونك منين نبغيو نفطروا الا خدينا عصير مزيانه، خدينا هذاك الا كنا بغينا نقصوا الوزن ناخذوا الديسير ديالنا على شكل حبه كامله، ما ناخذوش عصير. وإلا كنا بغينا نزيدوا الوزن ديالنا خاصنا ناخذوا على شكل عصير، داك الديسير مثلا الليمون الخيزو الباربه اللي كان ناخذوا على شكل عصير. ضروري حيت هادو هو اللي غيعطينا بزاف ديال الفيتامينات اللي خاصيننا. هادي اون بليس دو سا خاص ضروري حتى الخضره حتى هي تكون في الوجبه، كتكون واحد الوجبه رئيسيه كيكون فيها النشويات، كيكون فيها ضروري الخضره. هاد الخضره كنركز عليها. دابا المغاربه كيديروا بحال مثلا حتى الا درت بيتزا ولا داروا دوك الخبز معمر وداك الشيء ما كيديروش فيه بزاف ديال الخضره خاصها تكون كثيره بزاف. كيف ما قلت لكم خاص الجسم ديالنا بزاف ديال الفيتامينات. الخضره وتكون معاها مثلا هكا نطيب داك الشيء بزويته بلديه وما نكثروش في الزيت والفرماج وداك الشيء بزاف والقلي وداك الشيء، حاولوا ايفيتيو. خصوصا نتوما يلاه غادي تفطروا يعني جسم نهار كامل ضال سخفان ودال جيعان وانتم تزيدوا بداك الشيء مقلي، لا ماناش نهلكوا حنا المعده ديالنا صافي، حيت راه صعيب داكشي في الهضم. ناخذ داكشي اللي كيكون ما مقليش، داكشي اللي كيكون هكا طايب غير في الفران، داك الحوت اولا الدجاج ولا اللحم اللي كان مع خضيره مع نشويات، سواء خبز سواء الرز سواء اللي كان. ولكن ما نبقاش غير ناكل. هادشي اللي كيزيد السمنه في رمضان، حيت كيبقى غير ياكل، خصوصا لا فطر وعاود زاد تعشى. لا الا الناس اللي كيكونوا ناقصين في الوزن هما اللي يقدروا يتعشاو، اما الناس اللي ناقصين في الوزن ما يتعشاوش. الا بغاو هكا مع مثلا مورا الصلاه ديال التراويح جاو جيعانين ياخذوا هكا شي كاس ديال الرايب، اولا ياخذوا مثلا شي صلاه ديال لي فخوي ولا ديال لي ليغوم اللي كان مزيانه. دابا غادي ندوزو المهم صافي سالينا، هذا هو العشاء. المهم العشاء ديالنا بحال هكا يكون، اولا المهم نحاولوا نركزوا السوائل في الفتره ما بين الفطور من سالي وما بين الصلاه ديال التراويح، نحاولوا نشربوا الماء ولا نشربوا عصير ولا شي حاجه باش نعوضوا دوك السوائل اللي فقدنا ودوك الفيتامينات اللي خاصنا. ولكن السكر يكون داك العصير يكون بلا سكر باش ما نحاولوش، حيت اغلبيه ديال الناس كيزيدوا الوزن في رمضان بزاف ماشي غير شويه. دونك ردوا البال شنو كتاخذوا مورا الصلاه ديال التراويح، هذيك الوقيته راه هي اللي كتزيدنا الوزن. هذيك الوقيته الا كنا بغينا نقصوا الوزن نركزوا ناكلوا شي حاجه طالعه في الكالوري ديك الوقيته، اما الا كنا بغينا نقصوا الوزن لا ما ناخذوش كاع شي حاجه ديك الوقيته، ناخذوا غير شي حاجه ساهله بحال دابا مشقه ديال الحليب راه ما كيكونش فيه الكالوريز بزاف، هذوك هما اللي مزيانين. اولا هكا صاله ديال لي ليغوم ولا الفخوت هي كتكون مزيانه. و الله يتقبل صيامكم وصيامنا جميع ان شاء الله.